I finally got my hand. Oh my God. I finally got my hand. جربتوا ترند الجديد ولا مازال؟ شوكولاتة دبي لي. على بالي بلي كاع راكم كيفي، كل ما تطلعوا choco دبي، choco دبي، راهي دايرة حاله. قلت لازم لازم اني نجربها. جربتها. كل ما تشوفوا الكنافه تشوفوا هادو ثلاث مكونات، صاي باينه. كنت نجربها باش نشوفها كي غادي تجي. ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم. انا ça va الحمد لله. ما تنساو ديروا les j'aime، اشتراك في القناة فضلا وليس امرا. صوالح بزاف غاليين، زول هذيك ال pistache 78,000 بزاف. وشريت هذه ماكسوم ماشي غالية بزاف. والكنافه كانت عندي انا déjà من قبل، درت بها واحد الصابلي وكانت شغل محمصه وكل شيء ومقرمشه عادي، ما خسرت ليش. على هذاك غير هذيك وانايا ودرت بها. اول حاجة ذوبت شيكولا، ديروا اي نوعية، ماكسوم شغل في ال prix تاعها مليح و même فيها quantité، شغل تقطع لك دير لك زعما كمية مليحة وتاني بنينه. صحيح. بالنسبة لهذا ال moule، هذا ال moule اش هذوك، انا ما عنديش les moules وشغل بغيت نشري وما لقيتش، ما لقيتهمش، مانيش عارف كيفاش، حوست عليهم وما لقيتهمش تاع السيليكون هذوك. ايا هذا ال moule تاع واحد القوابس هكا تاع كاطو، لا شفتوهم هذوك اللي مدوهم التوزيعات تاع الحلوى اللي مدوهم في العراس. انا جبتها معايا وخممت فيها وغسلتها ودسيتها، قلت غادي ندير داك الترند وصدتها يا. المهم غسلتها، نقيتها، خليتها على الجهة. لهنايا عندي كريمة ال pistache، ايوا درت فوقها الكنافه محمصه. تقدروا تشروها محمصه ولا حمصوها لروحكم مع مغرف دهان تحمص ولا كي من هكا وتبداو تخلطوا. انا الحاجة اللي ما عجبتنيش malgré 78,000 وماهيش بنينه، ماشي بنينه، شغل ناشفة بزاف. مانيش عارفه الا انا يحشاوها لي ولا هي هاك، بصح ناشفة ما حسيتهاش هكا، مانيش عارفه كيفاش. المهم درت الاولى شيكولا في هذاك القالب، وزعته مليح مليح، وحاولوا ترقوا باش تجيكم هكا تبنوا ال pistache كتر والكنافه كتر من الشيكولا. رققتها كما شفتوا من الاول، رققتها ما خليتهاش هكا غليظة. تقدروا نتوما تغلظوا، دبري راسكم وديروا في الحواف parce que باش تجي زعما هكا تجي شابه في الحواف تاعها. ودخلوها في الفريجيدير بالخف، ما اقل من 5 دقائق تلقاوها شغل قد روحها. لا ما عندكمش، ما صبتوش هذوك les moules، تقدروا ديروا في السيليكوم هكا فاني هادو بالخف وزعما ويخرجوا تاني، ما تخافوش منهم، بالخف هكا يديمولاو عادي. تاني درتها هكا كاع في les côtés كيما راكم تشوفوا، درت لي ثلاث حبات كيما هكا. تاني بنفس الطريقة دخلتها في ال congélateur، خليتها شغل تاني نشفت هذيك الشيكولا. ودرت ثلاثه، الاولى درت زوج ومن بعد درت ثلاثه. الله هو الحق كيما هكا. ومن بعد من شغل هذيك الشيكولا صاي قدبت روحها، ديري هذيك الكنافه. قلت لكم حاجة اللي ما عجبتنيش انه ال pistache شغل ناشف، مانيش عارفه، ناشف ما جانيش هكا مشمخ كيما اللي نشوفه، mais ça va بنينه. درت هكا فول على حساب الشيكولا هذيك، ودرت كاع في les côtés هكا. لازم دوك السطح ديروه مليح باش تجيكم الشكل تاعها، يجي الشكل تاعها الشباب كيما هكا. وتزيدوا ديروا فوقها الشيكولا اللي بقات لكم وترجعوها في ال congélateur بالخف 5 دقائق تلقاوها وجدت. ديروا هذه. وزد درت انايا الزوجة ما صورتها لكمش، بنفس الطريقة درت فيها الكنافه في الوسط ودرت الشيكولا تاني ورجعتها في ال congélateur. وانا عند ربي خليتها اكثر من 5 دقائق، خليتها دات وقتها، كملت صوالحي كل شيء، لقيتها جامدة هكا ديمولات بالخف. surtout مع هذه القابسه عاونتني، هذا القالب عاوني، شغل قطعته هكا في les côtés بالخف نحل. تقدروا ديروا فيه هذوك القوابس اللي من تشرو ال fraises وكاع يعطوك واحد هكا تاع بلاستيك تفالي، تقدروا ديروا فيه دوك زعما ولا قوابس بلارات هذوك transparents، هذوك تاني ماشي تاع زجاج، هذوك تاع بلاستيك. سما تقدروا ديروها في اي moule يساعدكم شغل ما تلصقلكمش. ولا دخلتها وخليتها حتى شغل نشفت، ديموليتها. شوفوا تجي الشكل تاعها بزاف شباب. انا شغل ما زوقتهاش كيما الاخرين، كي يديروا فوقها الشوكولا بيضاء، كي يديروا هكا les couleurs. المهم جات شابه بنينه بزاف، جربوها. بصح باش نعاودها كل يوم لا. bye bye.